محمد الحلبوسي. تعال شوفوا كم مشهورة تحبه. شوفوا اول مشهورة وبالاخير راح نشرح عن حكيهم كله. اذا يعني ما اجى السياسي الحلو مثل مثلا رئيس مجلس الوزراء، تحياتنا له، الحلبوسي مثلا حلو. رئيس مجلس النواب. رئيس مجلس النواب، sorry. زين. حلو مثلا. ثانيه. حبه لان سوى. قال سوى وسوى، والدليل هو بعدين عرف هو. منو؟ انعرف، ايه. اشتغل؟ اشتغل، ايه. اشتغل صح، اشتغل يعني سوى شيء، قدم. بيا حرف اول حرف باسمه؟ ها، محمد الحلبوسي، تحياتي. منو من السياسيين يعجبك انه كسياسي حقيقي؟ سياسي محمد الحلبوسي، تحياتي له. محمد الحلبوسي، ليش؟ تعالوا نحكي لكم شوية بخصوص ذن المشهورات اللي يحبن محمد الحلبوسي. هاي اول واحدة تقول ما اجى سياسي حلو مثل محمد الحلبوسي. لا والله مو على الحلا، وين الحلا وجاب على الحلا بس.